عسلامة الناس الكل. اليوم باش نكملو نخدمو على ال projet نتاعنا Python. المرة اللي فاتت شفنا ال tuple وال liste. المرة هذيا باش نكملو نشوفو les méthodes اللي نجمو نخدموهم على ال liste ونشوفو زادا ال dictionary. مالا كانكم intéressés تبعونا في الفيديو هذايا، وكان ما شفتوش الفيديو اللي فات تنجمو تلقاوه في ال chaîne نتاعنا في ال playlist، عندنا playlist Python، تنجمو تلقاو الفيديو الاول، الفيديو الثاني، وهذا الفيديو الثالث. Sinon تلقاوه في ال description. المرة اللي فاتت عبينا ال liste هذيا كيما نشوفو فيها، عندنا liste هذيا فيها 12 10 كل شيء. نجمو نلقاو des méthodes حاضرين نجمو نعيطولهم في ال liste. Par exemple ال sort، نجم نعمل liste n point sort، هذيا باش تمشي ترد لي liste نتاعي مرتبة من الصغير للكبير. باش نجي لهنا نقول له يعاود يبرنتي لي liste نتاعي، نجي نلقاها مرتبة. تو par exemple من الاول افيشيها لي هكا، معبيها هكا، بعديك رتبها لي. Par exemple نجم نلقى des méthodes اخرين، وفما زاده méthode اخرى تقلب لي ال liste نتاعي، معناتها par exemple هذوما 10 12 10 ل 16 نجم نافيشيهم بالمقلوب. Par exemple نجي لهنا قبل ال sort مثلا نجي نقولو liste نتاعي point reverse، باش نقولو liste n point reverse، بعدين نقولو اعمل لي print لل liste نتاعي باش نلقاها بالمقلوب reverse بال s. نجي نتستي نلقاها لهنا بالمقلوب من 16 وليت لل 12. Par exemple نحب نافيشيهم sort، معناتها مش من الصغير للكبير، باش نردهم من الكبير للصغير. باش نجي نقولو يعمل ال reverse بعد ما يعمل ال sort، يجي يعمل ال sort قبل يردهم من الصغير للكبير. لهنا باش نقولو يقلبها ال résultat باش نلقاه، باش نقولو يقلبها. نجي لهنا باش نلقاهم يافيشيهم لهنا من الصغير للكبير، يعني بالعكس من الكبير للصغير. هما des méthodes اخرين زاد نجم نابليكيهم على ال liste. Par exemple نقولو liste n point extend باش يمشي اكستندي، معناتها مثلا يكون فيه مثلا لهنا فما 6 éléments نجم نردو فيهم مع 10 extend ونعطيه liste اخرى باش اكستندي. Par exemple ال liste هذيا يزيدها liste اخرى par exemple كيما هذيا، مثلا باش نقولو يزيدني 1 2 مثلا 11 44 باش يزيدهم لي liste نتاعي. نعاود نعملها print مرة أخرى لهنا باش نلقاها ال liste عمل لها extension extend. نجم ال liste هذيا نتاعي نقولو يعمل ريموف اليمون من les éléments نتاعي. مثلا باش نقولو ليست ان بوان ريموف، نعطيه l'élément باش يفسخولي. Par exemple باش يفسخ لي ال un، نقولو فسخ لي ال un، نقولو يعاود يبرنتيها لي باش نشوف شنو فاهم. هنا باش نلقاها نحالي ال un، بقى كان فما deux، ال un ما عادش موجود. نجم نعمل لها sort حتى قبل ما نافيشها باش نشوفها ال un في بلاصتها. نجي نعملها sort، نجي نلقى هنا ال un ما عادش موجود. نجم زاد نافيش قداش فما من élément في ال liste نتاعي. نقولو par exemple print len تاع liste نتاعي liste n. نجي لهنا نتستي. يعطيني 9، 9 éléments عندي في ال liste متاعي. تو نكونو كملنا les méthodes اللي باش نشوفوهم اليوم على نجم نابليكيوهم في ال liste متاعنا. تو باش نشوفو ال dictionary، dictionnaire. نجيو نعملو commentaire، par exemple نحطو séparation هنا، dictionnaire، باش نقولو يبرنتيلي séparation مع ال dictionnaire. لهنا باش نحط ال traitement، الخدمة تاع ال dictionnaire. تو باش نشوفو كيفاش نديكلاريو dictionnaire. نجي نقول مثلا par exemple student égal، هنا نعطيه key value، يخدم ب key value ال dictionnaire متاعي. مثلا نقول له name égal احمد، ال age مثلا 24، اللي هو معناتها هذوما يخدم ب key value. يجي par exemple يسجل لي student مثلا في عنده name، ال valeur نتاعو par exemple احمد، عنده مثلا age par exemple 24، مثلا عنده 6 par exemple M man ولا male par exemple هكا. هذا باش نديكلاري student. نجم تو نافيشي par exemple الاسم نتاعو، نقولو print student name نتاعو. نجي هكا نقولو student name تاع student باش يعمل لي l'affichage نتاعو. لهنا يقول لي احمد. نحب نافيشي ال type نتاع student، باش هنا باش يقول لي dict، dictionary، باش نقول print student، لهنا ال type تاعو. هنا باش يقول لي راه ال type نتاعو dictionary. Par exemple نجم نبدل student الاسم نتاعو student هذا، باش نقول له student name par exemple باش يولي احمد نفاتي. تو باش نقول له يبرنتي لي الاسم نتاعو name ولا احمد نفاتي. نجم نبرنتيه بكله ال student هذايا. باش نجي نقولو لهنا print student نتاعنا كامل. لهنا باش نلقاو les informations الكل. Par exemple نحب نافيشي كان les keys هذوما name sex وكل شيء. نجي نقولو افيشيلي student.keys، هنا يافيشيلي كان les keys. نجم نقولو يافيشيلي كان les valeurs، نقولو par exemple print student.values، هنا باش يافيشيلي les valeurs كهو. هنا زاد ينجم يافيشيلي ال longueur نتاع ال dictionary نتاعي، ال dictionnaire نتاعي. باش نقولو افيشيلي كيما عملناها في ال liste، نعملوها زادا في ال dictionnaire. هنا باش يرجع لي فما 3 éléments كهو هنا في ال liste نتاعي. هنا يقول لي 3. Par exemple نجم نزيد élément، نجي نقولو student نعطيه par exemple شنو نجمو نزيدو age، عندنا sex، عندنا name. نجمو نزيدو par exemple email، نقولو par exemple égal. نجمو نعملو double quote كيما هكا، كيما نجمو نعملو quote واحد. Par exemple نجربو double quote ahmed@gmail.com. هنا تمشي جوها باهي. par exemple باش نعمللها print، باش نافيشاها، باش نجي نقولو يبرنتيلي l'email، ولا نجم نبرنتي الواحد كامل. okay، تزاد l'email. par exemple نجم نقولو ال length ولا يافيشيلي قداش فيها من élément، يافيشيلي كاملة قبل نشوفها. نجي لهنا نلقاها تزيدلي في ال dictionnaire نتاعي و les éléments ولاو أربعة. كيما شفنا نجمنا نزيدو élément، نجمو تو نفسخو élément. par exemple باش نفسخ ال age مثلا، باش نقولو del student ال age نتاعو، باش نعاود نافيشي ال dictionnaire نتاعي. هنا باش نلقاو ال age تنحى، معادش موجود. كيما نجمو نفرغو liste dictionnaire كامل، باش نقولو student point clear. طب كانت ما في شي student باش نلقاه c'est bon فارغ، معادش فيه حتى شيء كيما هكا. نكونو اليوم كملنا ال dictionnaire وال liste. كان عجبكم الفيديو بارتاجيوه مع اصحابكم، اعملوا j'aime وابونيو في ال chaîne.